العبادات أو أركان الإسلام الخمسة، قولة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وصوم رمضان، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، دي مش هي نهاية ما يطلب مننا الدين، هي في الحقيقة بداية، يعني دي الحد الأدنى. ما في دخول في الملة إذا كان أسقطنا أي واحد من ده. إذا أنت قلت يعني الصلاة ما واجب علي، لكن أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وبصوم وبزكي وبحج، ده خروج على الملة. أي واحد من الأركان الخمسة إذا جحد إنسان خرج من الملة. المطلوب في الحقيقة هو أنه من النقطة دي نسير لفوق، مش ننزل لك. في كلام الجبالك نحن قلناه يا جماعة، لما نحن بنتكلم عن تطوير الزكاة افتكروا أننا نحن بننقض الزكاة. هيك إذا كان قلت للناس المال ده والله مالكم ما تبدو منه، تبقى أنت نقصت الزكاة. لكن لو قلت للناس النبي كان بالزكاة بكل ما زاد عن حاجته الحاضرة، وربنا قال قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، أنت مندوب لأن تتبع النبي. فإذا أنت في الحقيقة شريعتك يجب أن تكون ما تستطيع أن تعمل نحو التأسي بالنبي. وكان أبو بكر ينزل عماله كل ما يجتمع له مال، لأنه كان عايز يقلد النبي، هو بيعرف أن الزكاة المقادير بتزكيه، لكن تفاوتوا الأصحاب كأنما بتنافسوا في اللحاق بالنبي. ده المطلوب أن احنا بندعو له، وأنك أنت ترتفع من آية فرعية إلى آية أصلية في كل أمورنا. نحن أدخل في الدين من الوضع عليه الحد الأدنى. الأصحاب الناس لو كانوا يعرفون نحن بالصورة دي لا يمكن أن توجه لنا تهمة أننا بننقض الدين. إذا أنت جيت للصلاة ما في كلام بيقول أنه أنا انتهيت عن الفحشاء والمنكر ولذلك ما بصلي. فهذا كلام ما ورد ولا يتصور أن يرد، بل نحن عجيب نعتقد أن إنسان عاقل ما ممكن يقول عن نفسه تزكية بالصورة دي، يجي في وسط الناس يقول أنا انتهيت عن الفحشاء والمنكر. ثم أنه غرض الزكاة مش أن تنتهي عن الفحشاء والمنكر، غرض الصلاة مش أن تنتهي عن الفحشاء والمنكر. أن ينتهي عن الفحشاء والمنكر حد قريب، لكن الصلاة هي أن تصلك بالله فلا تنفصل. لكن طبيعتك أنك بتعيش في الغفلة، فكأنك أنت بترتفع بالصلاة لتتصل، وتهبط بالغفلة تنفصل، تحتاج للصلاة لترفعك مرة ثانية، وتجي العبارة إليه يصعد الكلم الطيب اللي هو لا إله إلا الله والعمل الصالح يرفعه، وده سير سرمدي. فالصلاة غايتها أنك أنت تكون حاضر مع الله زي ما الله حاضر معك، ودي بالصورة دي أصلا ما بتنتهي. بل نحن عندنا أنها بتقوم هي في الدنيا وبتقوم في المقادر، على البرزخ في البرزخ عندهم صلة، وعلى الجنة في الجنة عندهم صلة، وعلى النار في النار عندهم، والسير لله سرمدي. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. لكن الكلام اللي بنقوله أنه في شريعة جماعية بيصير فيها القطيع كله، شريعة جماعية بتصير فيها القطيع كله. في شرائع فردية هي لما أنت تنظر فرديتك بتعطي صلاتك يعني أنت فيها أصيل من الله بلا واسطة. النبي سيرك من القطيع بيوصل كل واحد لله، وعند الله السير لله بيقول الصوفية دائما بعد أنفاس الخلائق. ما فيش هناك ذرتين أو عقلين يمكنك أن تقول بيعرف الله معرفة واحدة. الله بيتجلى لكل ذرات الوجود تجلي مختلف، وده عندهم من سعة الألوهية. الألوهية لا تكرر نفسها، أنا وإنت مش صورة واحدة حتمية من جميع الوجود، مهما اشتبهنا نختلف، لأن ظهور الله لنا يختلف، لأن عقلنا وإدراكنا يختلف. فالشرائع الفردية هي الأصل، والشريعة الجماعية هي المرحلة نحو الشرائع الفردية. فإذا في طلائع البشرية في الأنبياء وفي الرسل. الأنبياء أصحاب شرائع فردية، وعندك أنت في التعريف الظاهر أن النبي رجل من البشر أوحي إليه بشرع ولم يؤمر بتبليغه. بمعنى آخر النبي رجل من البشر أوحي إليه بشرع وأمر أن يعمل به في خاصة نفسه. ونحن عندنا نبينا صاحب شريعة فردية كنبي، بعدين عنده شريعته الجماعية على قدر أمته كرسول، فتنزل من نبوته إلى رسالته ليخاطب الناس على قدر عقولهم.
يقول نحن معاشر الأنبياء أمرنا أن نخاطب الناس على قدر عقولهم. فالنبي صاحب شريعة فردية كنبي ومعلم لشريعة جماعية كرسول، هو معلم لأمته. نحن عندنا تأسي بالنبي، فالنبي إذا سرنا وراه بإتقان ياخذك أنت لمقام شريعتك الفردية، فتصبح أنت صاحب شريعة فردية، يسقط عنك تقليد النبي ولا تسقط عنك الصلاة، إنما تؤتى صلاتك اللي أنت فيها فرد تأسيا بالنبي اللي هو صاحب صلاة وفيها فرد. فالشرائع الفردية إذن هي أساس الدين. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه، ملاقاة الله ما بتكون إلا بالعقود. يعني نحن في الشريعة بنمشي لله في مكة في الشريعة، لكن هل في الحقيقة الله في مكة؟ هل هو في بيت الحجر الهناك؟ لا، قال ما وسعني أرضي ولا سماي، إنما وسعني قلب عبد المؤمن. فنحن بنمشي لمكة كمرحلة في التمرس بالعبادة وفي المناسك اللي بندخل فيها لنتهيأ لأن نلقى الله فينا بعقولنا، وملاقاة الله بالعقل. وإذا الشرائع الفردية هي أصل ملاقاة الله، لأنها بتعدنا لأن نعلم. ويقول واتقوا الله ويعلمكم الله. قيمة العبارة إذن هي أنه يسقط عنك التقليد ولا تسقط عنك الصلاة، لكن تكون صاحب شريعة فردية حسب حقيقتك الفردية، ومنها أنت تصير في مسار فوق مستوى شرائع الجماعة. ودي في الحقيقة قيمة الإسلام، ودي من دقائق النظر. قيمة الإسلام اللي استطاع بها أن يوفق بين الفرد والجماعة. إذا نحن قارنا الإسلام بالماركسية، الماركسية لما وجدت الصراع المستمر بين الفرد والجماعة، وأن الفرد الجاهل لو وجد فرصته في الحرية عمله قد يكون تخريبي إلى الجماعة، وأن الجماعة أهم من الفرد بالاعتبار زي ده، أهدرت حرية الفرد. اهتمت بالنظام الاقتصادي اللي بينظم المجتمع في العدالة الاجتماعية، والفرد حريته ما ضروري. حرية الفرد أن يجد حاجة معيشته وحاجة جسده وحاجة تعليمه وحاجة فراغه بمسائل زي دي، لكن الفرد مزود في الجماعة. ونحن عندنا هناك في النظام ده بسوقنا للكلام عن اليسار واليمين، الجبيل كان فينا الكلام. في الجانب ده حرية الفرد أهدرت، في الجانب ده اعتبرت حرية الفرد لكن اعتبار حجر على ورق، لأنه ما دام يهمل حقه في الاقتصاد أصبحت حريته في ورقة الانتخابات حرية ممكن تزييفها. فالنظام اللي بيوفق بين الفرد والجماعة في جهاز واحد ما جاء، والإسلام وفق بالمعنى ده. الإسلام جعل الفرد غاية الجماعة، الجماعة وسيلة والفرد غاية. ويجب أن ننظم مجتمعنا بصورة تجعل الفرد ممكن، الفرد الحر كامل الحرية ممكن، بمعنى أنه نديه حريته في الجماعة في النظام الديمقراطي، نديه حريته في الاقتصاد في النظام الاشتراكي، نرد الراية العام يكون حر ومتسامح في الأنماط المختلفة، بعدين نديه المنهاج اللي بممارسته يبرز إلى مقام فرديته. دي قيمة الإسلام. يعني نحن لما أصرينا على أنه الشريعة الفردية في الإسلام هي الأصل ومارسناها لنوكدها عشان نبرز قيمة الإسلام، البيع يوفق بين الفرد والجماعة، بدل الماركسية ما ظنت أن الفرد والجماعة ضد بعض. نحن عندنا الفرد امتداد للجماعة، الجماعة وسيلة والفرد يمشي بعدها إلى مقام فردية، عنده حريته في الجماعة وعنده حريته الفردية. فإذا نحن حددنا له حريته في الجماعة وهديناه المنهاج، أصبح يمكن أن يبرز لمقام حريته الفردية. فحريته الفردية ضدها مسائل موروثة، ضدها الخوف مثلا. الخوف أن نحن ورثناه مما كنا حياة إخوة من الحيوان، حيوان الخلية الواحدة، يترسخ في عقولنا الخوف. الخوف ده ما بنتحرر منه إلا إذا اطلعنا على الغيب. قل لو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. بالصورة دي نحن لما نحرر من الحاجة للطعام والكساء والسكن، ونحرر من الخوف في المضمار الممكن نحرر بالقوانين الديمقراطية العادلة في حريته، ونرفع ضد التمييز إذا كان امرأة ونديها فرصتها. بعد ذلك هو بممارسة العبادة فرغناه ليعبد، بممارسة العبادة يصل إلى تحرير مواهبه اللي قسمته بين عقل واعي وعقل باطن، ورتبت في عقل الباطن المخاوف والأوهام اللي طويلة في ميدان الموروث.
فأصبحت المقدرة الإسلامية اللي بيمتاز بها عن كل الفلسفات الأخرى هي مقدرته على التوفيق بين الفرد والجماعة لتركيزه على القيمة الفردية. فمن هنا نحن ركزنا على أن الإسلام شريعته الفردية قائمة لكل واحد مننا. نحن بنسير في القطيع لننضج ونتعاون مع القطيع لنوجد الفراغ اللي به نستطيع أن نحقق فردياتنا اللي ما تشبه الفرديات الأخرى. نحن نقلد النبي كمرحلة، لكن كمالك أنت مش أن تكون النبي، أن تكون حسن سابق، أن تحقق فرديتك، أن تحقق الظاهر والباطن فيك، سيرتك وسريرتك التحدي، توحد القوى المودعة فيك اللي هي عقلك وقلبك. في الصورة دي تظهر قيمة الإسلام، وده المعنى اللي احنا اضطرينا به وتعرضنا لسوء السمعة الطويل، لكن كان لابد ما دام نحن بنعلم أن نعيشه. وفي آخر الأمر واحد يبقى بديهي. الكلام اللي احنا بنقوله هسه مستغرب، كان مستغرب بصورة أوسع، لكن باستمرار بدأ الناس يفهموه، وده أصل الدين. نحن دعاة لأصل الدين اللي هو قيمة الفرد كفرد، تحقق فرديك بالمنهاج الديني. وفي المرحلة دي يسقط عنك التقليد، تقليد النبي، لأن المقلد كذاب، المقلد ناقص، والتقليد مرحلة الأصالة. فإذا أنت جيت للأصالة أصبحت تتلقى من الله ما تتلقى من النبي. النبي كان موصلك يقول لك ها أنت وربك، ويجي واتقوا الله ويعلمكم الله. والنبي يقول إنما أنا قاسم والله يعطي ومن يرد به الله خيرا يفقهه في الدين. هذه العبارات اللي واردة في أصل دينه، وهي الواردة في أصل الدعوة الجمهورية، لكن ما فهمت لأنه ما سبق بها عهد بالمرة وما قيل. ونحن بنقول لأن الوقت وقت تتويج الفكر الديني كله. دعوتنا نحن دي القايمة على أصول القرآن هي ما دعوا لها الأنبياء والرسل والأولياء والمصلحين من لدن آدم، وهي تتويج الفكر الديني والفكر العلماني البشري من لدن السعي من حياة الإنسان العلمي. إذا يتوج بتحقيق فردية الإنسان. تحقيق فردية الإنسان بيجي لما تحقق أنت الوحدة بين الانقسام الظاهري والباطني، لما تحقق السلام الداخلي في نفسك، لما ينتهي الصراع الداخلي بين العقل الواعي والعقل الباطني. بإحلال السلام في النفس البشرية يحل السلام في الأرض.